ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ قبل اي حاجة نصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. وما تنسوش تشتركوا في القناة عشان توصل لكم كل فيديوهاتي. النهاردة هنعمل مع بعض المكتبة اللي بيتحط عليها التلفزيون او التي في ستاند بالستيكس بتاعت الايس كريم. هنعملها بمقاساتها بكل حاجة فيها، فيلا نسمي الله ونبدأ الفيديو بتاعنا على طول. اول حاجة معانا جبت شوية ستيكس من اللي هنشتغل بيهم، وهبتدي امسك كل عصاية وامشي بالغيرة كده على السن بتاعها. هنلزق كل اتنين في بعض زي ما هتشوفوا دلوقتي. خلاص خلصت وعلمت الجزء الزيادة ده بالمسطرة وكله سوا واحد. هقول لكم المقاسات كلها بس مش دلوقتي. وهنبتدي نشيل الزيادات دي بالقطر. نبتدي بقى دلوقتي نعمل اول جزء في المكتبة، اللي هو الجزء اللي بيبقى فيه الظرف والرفوف. جبت طبعا الستيكس اللي لزقناها الاتنين في بعض، وبعدين جبت ستيك لوحدها، عصاية لوحدها. وهبتدي الزق ايه زي ما انتوا شايفين كده، واحدة في اليمين وواحدة في الشمال. خلاص كده احنا خلصنا الجزء ده. نخش بقى على الجزء اللي بعده. هجيب المسطرة من الناحية بتاعة الانش وابتدي اعلم في ايه، في الستيك كده زي ما انتوا شايفين، من الناحية دي ومن الناحية التانية. وخلاص بعد ما علمت بوصل كل نقطة بالنقطة اللي تحتها. بصوا خلصنا بقى خلاص. انا الاول قطعت بالمسطره او علمت بالمسطره كده وانا بالقطر ماشي بالقطر، وبعدين ابتديت ايه اقطع بقى بعد على العلامه اللي احنا علمناها بالمسطره عشان مش مصورها. نبتدي بقى نعمل الضرفه. هبتدي اقطع كل ضرفه بقى. بص الاول بعلم بالمسطره اللي هي، وبعدين ابتدي اقطع بقى ايه بالقطر لوحده. نبتدي نلزق بقى التضليعات دي. هلزق واحده في الشمال وبعدين واحده في اليمين، وبعدين هاجي عند كل سنتي الزق واحده، يعني كل علامه سنتي، وبعدين الزق ايه في النص ما بينهم عصاي زي ما انتوا شايفين بالظبط. خلاص خلصنا. نبتدي بقى ايه نقطع الزيادات دي. هكمل الباقي بقى. نيجي بقى للمقاسات. الجزء اللي هيتحط فيه الظرف والرفوف ده 13.5 سنتي ارتفاع و5 سنتي عرض، والضرفة نفسها 5.5 سنتي ارتفاع. نبتدي بقى نلزق الجزء اللي تحت بالغيرة كده، وبعدين نلزق من فوق الضرفة. احط الغيرة على الضرفة من تحت ومن الجناب وابتدي الزق، وبعدين الزق الجزء اللي فوقيها بقى. وهعمل نفس الموضوع برضو من فوق. كده احنا خلصنا الجزئين دول. نخش بقى على المرحلة اللي بعد كده، المكتبة من تحت. دول الستيكس اللي احنا لزقناهم في الاول. هلزق بقى ايه اتنين في وش بعض زي ما انتوا هتشوفوا كده. بصوا ده 26.5 سنتي عرض و5 سنتي ارتفاع. انا بلزق انا بقيس سوري، انا بقيس من بداية الواحد في المسطرة مش من بداية الصفر عشان تبقوا عارفين. هنلزق بقى جزئين في بعض كده زي ما انتوا شايفين. عملت جزئين شبه بعض وهنبتدي نلزقهم في بعض. هيعملوا لي المكتبة من تحت. موضوع سهل جدا. نيجي بقى للجزء الجانبي. ده عرض 5 سنتي وارتفاع 4.5 سنتي. نبتدي بقى ايه نقفل الجناب دي، وبعدين نيجي بقى ايه في الواجهة بتاعة المكتبة. هبتدي احط من اللي هي اللي احنا قطعناهم بالانش دول. هنعمل فريم يعني للمكتبة من الواجهة بتاعتها، من الجناب ومن فوق ومن تحت. بعد ما بخلص بلزق بالامير عشان يثبت معايا كويس،
وبالصنفرة بيضيع شكل الامير، وبرضه بيديني الشكل الحلو بتاع الخشب. واي زيادة، اي حاجة طالعة، اي حاجة نازلة، الصنفرة بتجيبها. انا بشتغل بصنفرة 100 عشان تبقوا عارفين برضو معايا كل حاجة بالظبط. كده احنا ايه، خلصنا الفريم بتاع المكتبة من الواجهة. برضو بالامير بلزق برضو ايه، واشتغل بالصنفرة. لو وصلتوا معايا في الفيديو لحد هنا، ياريت تعملوا لايك عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من الناس، واللي منكم لسه مشتركش في القناة يشترك. ما تنسوش دوسوا على زرار الجرس عشان توصل لكم كل فيديوهاتي. بس كده. نبتدي بقى نعمل الدرة اللي تحت اللي هي الجرار بقى. هجيب الستيكس الصغيرة. الستيكس دي بتتباع في اي مكتبة عامة. هلزق كل 3 في بعض، وبعدين اجي على الزيادات اللي في الجنب، بس طبعا مقاسات واحدة. 10.5 سنتي العرض، و4 سنتي ارتفاع. وانا بقيس من بداية الواحد مش من بداية الصفر في المسطرة، عشان تبقوا عارفين برضو المقاسات بالظبط. وبصنفر كده كويس. خلاص بقى صنفرنا، نبتدي نعمل ايه، التضليعات اللي هي بالعصيان اللي احنا عملناها بالانش دي في الرف. ونفس اللي احنا عملناه في الرف اللي في الاجزاء اللي في المكتبة اللي فوق هو اللي هنعمله في الضرفة الجرار دي. الموضوع هو ما فيهوش اي صعوبة. بعدين هجيب بقى ايه، على السن بتاع العصاية هحط الغيرة بتاعي والزقها في التضليعة، مش هلزقها في الضرفة من ورا عشان تبقى بارزة، عشان يبان لما ركبها على الفريم، لما ركب الضرفة على الفريم ان هو جرار. هتفهموا في التركيب في الاخر. بص انا بلزق على السن، يعني بحط الغيرة على السن وبلزق في التضليعة. هبتدي بقى ايه، احط امير بس اثبت الدنيا كده عشان اعرف اقطع الزيادات دي براحتي من غير ما ايه، ما تقعد تزهقني وتقرفني. وبعدين ابتدي اشتغل بالصنفرة. انا بشتغل بصنفرة 100 عشان اي حاجة مكان التقطيع ما تبقاش باينة، وتبقى الدنيا مظبوطة معايا وشكلها حلو. هبتدي برضو صنفر الواجهة، وبعدين يلا بقى نعمل ايه، الايدين بتاعت الضرفة. احط عليها كده شوية غيرة وابتدي الزق في النص. هوضحها لكم اكتر دلوقتي. بصوا بقى لما ركبناها، بصوا بارزة ازاي. انتوا بتهيألي واضح المنظر. هبتدي الزق بقى الضرفة اللي في الشمال، وبعدين الزق الضرفة اللي في اليمين بعيد عنها سنة، الاتنين مش لازقين في بعض. نلزق بقى الايدين بتاعت الضرف بتاعت الجزء بتاع المكتبة الفوقاني. بلزق في الضرفة اللي فوق والضرفة اللي تحت، وبعدين ايه، احط الضرفتين بتوعي قدام بعض عشان يبقوا ايه، المقاسات واحدة، دي قصاد دي. خلاص خلصنا بقى. اخر حاجة معانا ان احنا هنلزق ايه، لا مش اخر حاجة لسه. هنلزق الجزء الفوقاني في المكتبة من تحت. نظبط بس مقاساتنا كويس. نلزق الجزء اللي في اليمين وبعدين الجزء اللي في الشمال. بظبط بس ان هي ما تبقاش بارزة من حتة. خلاص المكتبة ابتدت يبان شكلها شوية معايا. ناقص بس معانا اخر جزء بقى، اللي هو الجزء اللي بيتحط فيه ايه، الريسيفر من تحت، او من تحتيه الريسيفر او فوقيه ايا كان.
نيجي بقى للاجزاء دي. بصوا 9.5 سنتي عرض في ارتفاع 4 سنتي و3 ملي. ليه 4 سنتي و3 ملي؟ ده عشان بعد الصنفرة وبعد الكلام ده وصلت معايا المقاس ل4 سنتي و3 ملي. هبتدي ايه، الزق جزئين في وش بعض، والجزئين التحتانيين برضو في وش بعض. بديها بس اميرة عشان تمسك معايا كويس، وبعدين احط هنا غيرة، واحط في الناحية التانية برضو غيرة، في العصيان التانية برضو غيرة، وبعدين الزقهم الاتنين في وش بعض زي ما انتم شايفين كده بالظبط. وبعدين هحط الامير بتاعي بقى من عليها كلها، من السن بتاعها، من فوق ومن تحت ومن اليمين ومن الشمال، وابتدي اصنفر كويس بقى عشان عايز الخشبة دي عريضة. واصنفر برضو من الجناب بتاعتها. انا بحاول اوريكم كل حاجة. بصوا دي 4 سنتي و3 ملي. هقطع 4 اجزاء من الاستيك الصغيرة، دول اللي هيشيلوا الرف اللي احنا لسه عاملينه. هقطع 4 اجزاء برضو 4 سنتي و3 ملي. قطعت ال4، الزقهم في بعض بقى. الزق يا عم، زهقتنا. انا عارف انكم بتقولوا كده. هبتدي بقى ايه، اصنفر عشان ايه الدنيا تبقى مظبوطة معايا. بس مش هصنفر كتير، يعني اللي هو ايه، اظبطها بس. وبعدين ابتدي الزق زي ما انتوا شايفين كده ايه، في القاعدة من تحت، في اليمين وفي الشمال. خلاص تمام. دي اخر حاجة بقى، ان انا هركب الجزء ده في المكتبة. ويعني يا رب الفيديو يكون عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش بقى السبسكرايب واللايك واحلى كومنتات. واشوفكم ان شاء الله قريب جدا في فيديو جديد. سلام.